بيان. دونك قلنا غادي نخدمو من لا كورب نجبدو لي ريبونس. باغ اكزومبل أستاذ وي accept الأمور. نقول انا كنتسنى باش ناكسبتي. دونك الوقيته اللي كنبدا صافي خصني تنقطع تنسالي عادي يمكن نجبد عاوتاني. ممكن شكون مره نبدا نقطع الكور وغنبدا ناكسبت. خصو يدخل دابا. بيان. دونك باغ اكزومبل غناخدو الغبار لا فونكسيون غتكون ديفيني في ان اتوال بحال هكا. الوغ نشوف شكون باقي ناقص. بيان. اول حاجه غادي نمشيو نجبدو ليكواسيون ديال الضوابط. دونك لا كيستيون الاولى هذا ضغط سميتو دلتا. ديتيرمينون ليكواسيون دو دلتا. خصنا نتعلمو كيفاش نجبدو ليكواسيون ديال الضغط من لا كورب. هادشي كنا قريناه شحال هادي اللي عقلتو يمكن في طرون كومان ولا في ثالثه اعدادي. اش كنديرو كناخدو دو بوين ابارتيان للضغط. عندنا لو بوين الاول كما كتشوفوا موان 1 2. هاد لو بوين هذا موان 1 2 appartient à delta. وعندنا لو بوين هذا 0 1 appartient à delta. دونك ولا نسميو بعدا ليكواسيون ديال دلتا هي الاولى. دلتا d'équation y égale alpha x plus bêta. Déterminant alpha et bêta. Tu bien sûr قريتوه في اعدادي. alors نجبدو بعدا الفا اللي هو الكوفيسيون ديريكتور. الفا هو الرابور ديال لي زيماج على لي زونتيسيدون. ليماج الاولى هي هادي جوج موان 1 على لي زونتيسيدون اللي هي موان 1 موان 0. donc c'est 1 sur moins 1 sur moins 1. alors delta غيولي عندنا ليكواسيون ديالو هي y égale moins x plus bêta. دابا غنمشيو نجبدو بيتا. on doit remplacer هاد ليكواسيون هادي اللي قدامكم بواحد البوان من هاد لي دو بوان هادو. نختارو هاد لو بوان. بلاصة y غنحطو 1 بلاصة x غنحطو 0
plus bêta. Donc, bêta, هي واحد. Alors, delta d'équation y égale à moins x plus 1. أول information تعلموا نجبدوا l'équation ديال 3. Bien. Monsieur, la question الثانية. La question الثانية déterminer pour déterminer le domaine de définition. بقى دي minutes وتقطع لنا لا réunion داخل من الطاولة définition. Bien. كيفاش نجبدو domaine de définition? Tout simplement كنشوفوا لا فونكسيون ديالنا كنتبعوها وعيننا على لاكس دي زابسيس. شوف لا فونكسيون ديالنا شفتوها كاينه دايزه بحال هكا ولكن ماشي كونتيني في زيرو، مقطوعه في زيرو وعاود مكمله. دونك كاين اليمون واحد اللي ما نقدرش نحسب ليه ليماج ديالو هو زيرو ما عندوش ايماج. لاحظتوا زيرو ما عندوش ايماج، ولكن لا فونكسيون ديالنا كاين لي زيماج ديال توت لي زيليمون سوف زيرو. يعني الا خدينا هذا عنده ايماج ها هو، هذا مثلا عنده ايماج ها هو، الا زيرو ما كاينش. زيرو اسامبتوت فيرتيكال اكس يكرا زيرو اسامبتوت فيرتيكال. دونك دابا هنايا الزيرو هو الوحيد اللي ما كاينش في الدومين ديفينيسيون. دونك شنو غنقول؟ اف ايكالا موال لانفيني زيرو اونيون زيرو بلس لانفيني. غنمشي دابا لي ليميت ولي برونش انفيني. Alors, 3. Déterminer les limites وبرن. les limites وبرن. نبداو بشويه علينا هاد الجهه هادي موال لانفيني. موال لانفيني لا فونكسيون فين كاين تمشي كتبقى غادا طالعه بحال هكا الفوق. ليماج ديال هاد الجهه حتى هي غتبقى طالعه. كل ما زاد طلعت هادي كل ما غتزيد طلع هادي. هادي فين غتطلع؟ غتطلع بلس لانفيني. دونك اكس envers moins l'infini f de x tend vers plus l'infini. Limite x tend vers moins l'infini f de x égale à plus l'infini. La même chose هنا x tend vers plus l'infini. C'est x هذا x وهذا f de x. هنا كل ما زاد x غادي كل ما زاد x كيمشي لنا بلس لانفيني. شوف اف دو اكس فين غتزيد غتمشي موال لانفيني. لا كورب كل ما تزاد لا كورب هنايا اكس طون بلس لانفيني و اف دو اكس انفير موال لانفيني. دونك هنا غنجيو نقولو ليميت اكس طون
plus l'infini, f de x كتمشي لموال l'infini. Donc, tu vas utiliser. Bien. بقى لنا limite au voisinage 0 plus ou 0 moins. حيت هما داخلين في لي بورن. شكون كنا قلنا عرفتوا على لي بورن هما هادو. كاع لي زيليمون اللي كاينين في الانترفال ما كاينينش في الدومين ما كاينينش في الدومين يعني هذا الشيء الوغ بحال هاد ليليمون هذا وهاد ليليمون ما كاينينش في الدومين ما كاينين في الفرونتيير كلهم كيتسموا دي زيليمون اللي هما كيتسموا لي بورن شوفوا شكون كاين عاوتاني كيتسمى بيان نمشيو اسيدي لا ليميت ديالنا 0 plus x tend vers 0 plus f de x égal. شوفوا معايا الله يرضي عليكم على اليمين ديال الزيرو انا غندير لكم واحد المقطع من لا فونكسيون هنايا باش ما نقيس لا فونكسيون خربقه. عندنا لا فونكسيون هنا اون روج جايه نازله بحال هكا وجايه من هكا. دابا الزيرو ها هو هنا x tend vers 0 à gauche حنا جايين من à gauche غنديرو بروجيكسيون على لا فونكسيون فين نازله لموال لانفيني f de x كتمشي لموال لانفيني دونك هذا موال لانفيني شفتو على اليسار ديال الزيرو في هاد الجهه هادي لا فونكسيون كتنزل موال لانفيني على اليمين ديال الزيرو لا فونكسيون طالعه بلوس لانفيني دونك غنمشي نقول limite x tend vers 0 plus non هنا 0 moins 0 plus 0 moins هو اللي بلاتي يسمح ليا 0 moins يعني هو اللي على اليسار هاد الجهه كتمشي لموال لانفيني الجهه كتطلع بلوس لانفيني 0 à droite plus l'infini 0 à gauche موال لانفيني. بيان من بعد ما حطينا لي بورن لي ليميت او بورن دابا غنمشيو نجبدو لي برونش انفيني كلشي من لاكو كلشي دابخي لاكو نمشيو لا كيسيون 4 déterminer les branches كلشي غنصاوبو لا طابلو فارياسيون غنصاوبو كلشي من لاكو les branches infinies déterminer les branches infinies نبداو بلا برونش انفيني اللي او فوزيناج بلس لانفيني هي اللي ساهله او فوزيناج بلس لانفيني كتشوفوا ان داير بالاحمر انا غنعاود نمسحو وغنعاود نرسمو انا مسحتو انا غنعاود نرسمو هذا اللي بالاحمر ها هنايا جيب هكا لاحظوا لا ديستانس هنايا ولا ديستانس هنايا ولا ديستانس هنايا غدا كتزاد هادو من الخصائص ديال لا برونش بارابوليك دونك او فوزيناج دو بلس لانفيني عندي لا برونش بارابوليك هاد لا برونش بارابوليك هادي شنو هي الديريكسيون ديالها هو هاد لاكس دي زابسيس شتو لاكس دي زابسيس بيان دونك عندي هنايا لا برونش بارابوليك اول حاجه نقولوا سي اف ادمي الشباب الا تقطعت لا ريونيون عاودوا دخلوا اوتوماتيك ادمي اون برونش انا غنشوف الا تقطعت لا ريونيون يمكن الطابلت مع حيت ماشي بحال البورطابل عندي نفس اللين انا غنشوف الا كان نفس اللين راه غنقول لكم في اوديو في الجروب نفس اللين دخلوا لي سينون نعطي لكم لي اخر سي اف ادمي اون برونش parabolique de direction l'axe
OX au voisinage plus l'infini. هذا بالنسبة au voisinage de plus l'infini. الخصائص ديال لا برونش بارابوليك هادو كتبعد من الديريكسيون ديالها. مش هادشي اللي هنا. بيان. نمشيو لا كيستيون نكملو في لي برونش انفيني. شوفوا معايا او فوازيناج مول انفيني شنو واقع في هاد البلاصه هادي. هاد البلاصه شنو واقع هنايا هاد البلاصه شفتوها. هذا اسامبتوت غادي تيقرب. انا غنعاود نرسمو مره اخرى. غنمسحو ونرسمو. مسحتو هاهو اسامبتوت غادي من انتيير نو نسميها ديال او اكس. انا ناخذ الروج غادي تيقرب من المهم معليناش طابلت ماشي بحال السطور. دونك خصو غادي تيقرب وفوزيناج كما قلنا هنايا فوزيناج سي اف admet une asymptote oblique. كنا جبنا ليكواسيون ديالها قبيله. يعني دابا انا تخيل معايا يقول لك جبت لاسامبل اوبليك وما يعطيكش ليكواسيون. راه وريت كيفاش جبد ليكواسيون. غتمشي انت تدور راسك حنا جبدناها وريتكم كيفاش. كراك موان اكس بلوز 1 باش نتاكد واش هي هذيك. فوالا هي هذيك موان اكس بلوز 1. بيان. دابا غنشوفوا ما كملناش كتبه غنقولوا او فوزيناج موان لانفيني. او فوزيناج موان لانفيني. بيان. نشوفوا دابا اش واقع او فوزيناج دو 0 بلس و 0 موان. ا دروات دو 0 بلس و ا دروات دو 0 موان. ا غوش دو 0. كما كتشوفوا عندكم اسامبتوت فيرتيكال. هنايا هنا كاينه هاد البلاصه اسامبتوت فيرتيكال وهنايا اسامبتوت فيرتيكال. شوفوا لا كورب ديالنا كيمشي كيقرب من لاسامبتوت ديالو. دونك عندنا هنا اسامبتوت فيرتيكال سي كلير. الوغ ا دروات كاينه طالعه بلس لانفيني. ا غوش مهوله مول لانفيني ولكن غنديرو انتربريتاسيون جيومتريك وحده. غنقولوا سي اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون. ليكواسيون ديال لا دروات او y هي اكس ايكال 0. نكتبها لكم اكس ايكال 0. هذا هو اكس ايكال 0. دونك غنقولوا سي اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال 0 ا دروات اي ا غوش. سي اف admet une asymptote verticale d'équation x égale à 0 à droite et à gauche. Point. دابا ندوزو نديرو كيسيون واحدة أخرى. نشوفو لا ليست طوندونج. منال بن حموش. وي. عندك شي كيستيون؟ Bien. Nous avons donc la question 4. La
question 4 الشباب غنقول لك dresser le tableau de variation. Bien. On va dresser le tableau de variation. Pour déterminer le tableau de variation, il faut déterminer le domaine de définition, puis le signe de la fonction dérivée, et finalement, on doit étudier les variations. X, prime de X, F. Le domaine de définition, c'est moins l'infini, 0 ما كاينش. n'est pas défini en 0, plus l'infini. Bien. رجعوا نشوفوا la courbe ديالنا. La fonction ديما ملي كتبغي تشوف لي فارياسيون من لا كورب كتشوف من اليسار لليمين. تبعوا لي لا كورب ديالكم هو نازل ديكروسون وتا هنا نازل décroissant. Donc la fonction ديالي toujours décroissante. Décroissante. Limite moins l'infini كنا قلنا هي plus l'infini. Limite plus l'infini كنا قلنا هي moins l'infini. حسبنا limite 0 plus لقيناها plus l'infini. وحسبنا limite 0 moins لقيناها moins l'infini. Bien. غيجيك la question من بعد غيسولك على théorème des valeurs intermédiaires. انا بعدا غنمشي نمسح هاد العدد اللي درت هنايا. نمسح هاد الواحد وغنمسح هاد الانتيال وغنخلي لي سوليوشن ما معروفينش وغنسولك واحد لا كيستيون. شنو هاد لا كيستيون؟ غنخلي التفاهيم من بعد ما نديرهاش لكم. غنسولك واحد لا كيستيون. نقول question 5 déterminer le nombre de solutions de l'équation, juste les équations. الأولى f de x égale 0 والثانية f de x égale 1. نبداو بالاولى f de x égale 0 هي اللي معروفه. هي ندير واحد نوتي بيان هنا بالاورانج نوتي بيان f de x égale 0 graphiquement c'est la courbe coupe la droite au x. f de x égale à 1 graphiquement c'est cf coupe la droite d'équation y égale à 1. Monsieur, Oui. تقدر تعاود تشرح طابلو د فارياسيون؟ ما كاين مشكل. شوفوا معايا عافاكم لا كورب هنايا. واخا شوفوا لا كورب هنايا باش لا فونكسيون هابطه ولا طالعه؟ بيان سور راه هابطه. دونك في هاد الانترفال هذا موال لانفيني 0 لا فونكسيون هابطه يعني ديكروسون. شوفوا في هاد الانترفال هذا 0 حتى بلس لانفيني لا فونكسيون عاوتاني هابطه يعني ديكروسون. بالنسبه لي ليميت ها ما عندي كاملين صوبتهم في لا كيستيون 3 كاملين عندي. ملي جي حطيتهم في الطابلو كانوا كاملين عندي. واخا بنتي شنو ما فهمتيش بالضبط في الطابلو د فارياسيون؟ هنا باقا هنا موان هنا وي شنو ما فهمتيش؟ أستاذ غير على هادوك ملي درنا دو بار في اف بريم دو اكس وفي اف حيت لا فونكسيون ني با ديفيني اون زيرو. حاولي تجبدي ليماج ديال زيرو. فين هي ليماج ديال زيرو؟ مقطوعه لا ما فونكسيون كايناش.
شوفي اللون الاحمر مقطوع عند الزيرو، دونك زيرو ماشي ما كاينش، لا فونكسيون ني با ديفيني اون زيرو. الوغ شنو نديرو في الطابلو ملي كتكون ني با ديفيني؟ كنمشيو نديرو دو باغ. هادي سي اون نوسيون بريمير اون كومون. يلا نجاوب على لا كيسيون. صافي بنتي واضح؟ ندوز. صافي شكرا. الوغ نمشيو لا كيسيون 5. شرحت لكم بعدا شنو كتعني اف دو اكس ايكال زيرو، هي سي اف كوب او اكس. كنا درناها في التي في ماشي مره ماشي جوج. وشرحت لكم شنو كتعني اف دو اكس ايكال ايكغيك، يعني سي اف كوب باردون اف دو اكس ايكال 1 سي با ايكغيك. سمحوا لي انا كتبت ايكغيك ما عرفتش اش كتبت. اف دو اكس ايكال 1 يعني كوب سي اف كوب لا دروات ايكغيك ايكال 1. سي بون. يلا دونك نرجعوا لاكور ديالنا ونشوفوا اش واقع. Combien de fois la fonction, la courbe de CF coupe la droite au X, ou bien l'axe au X? Deux fois. Donc, on dit, je vais dire comme deux fois. À la première fois, à la deuxième fois. On dit la réponse en Xbo, CF coupe au X deux fois. وما سوقناش حنايا فين؟ ما قالش لك هو جبد لي لي سوليوشن، قال لك لو نومبر دو سوليوشن. دونك le nombre de solutions de l'équation f de x égale 0 est 2. Juste les solutions. نمشيو نشوفوا النمط solution de l'équation f de x égale 1. غنجيو بعدا نطراسيو لا دغوات اللي سميتها قبيله y égale ناخذ الموف نطراسيو y égale 1 هي هذه. هي y égale 1 هي. Combien de fois la courbe coupe la droite y est égale à 1? La première fois et la deuxième fois. Tiens. Deux fois. C'est la courbe كامل deux fois. Bien. أما بالنسبة لأو إكس كما كتشوفوا جاي من موال لانفيني، ها هو جاي من هنا، غادي على la première fois à la deuxième fois. صافي deux fois. Bien. دونك نمشيو عاوتاني نقولو CF coupe la droite. La rédaction y égale à 1 deux fois. Donc, le nombre de solutions de l'équation f de x égale à 1, tiens, moi, juste les solutions. Très bien. نرجعوا للاكور ديالنا. غادي يسولني غيقول لي نرجع لي بوين اللي كنت مسحت. بالعاني مسحت لكم لي بوين قبيله د الانترسيكسيون باش ما تقولوش لي لي سوليسيون سون 1 تيغي 1 موان 1 تيغي 1. نرجعهم بلاتي موان 1 تيغ موان 1 تيغ ثلاثه كي كتبت صايبه كحله 1. سي بون. هادو لي سوليسيون هادو موان 1 تيغ و 1 هما لي سوليسيون اللي قلنا قبيله عليهم جوج، ولكن ما طلبش مني هو قال لك شنو هما. ما قالش لك ريزودر ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0. لو قال لك ريزودر ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 كنا نقولوا سي اف كوب او اكس اون موان 1 تيغ اي اون 1، وغنجي ندير اس لي سوليسيون هما 1 اي موان 1 تيغ. ولكن ما طلبش مني، هو طلب مني عدد الحلول نومبر سوليسيون. دابا اش غيقول لك؟ غيقول لك اسيدي تبع معايا شنو غيقول لك. نمشيو لا كيسيون كتبوها هي الاولى ونرجعوا لا كورب ديالنا. La question
résoudre l'inéquation suivante. L'oura f de x supérieur ou égal à 0, والثانية f de x inférieur ou égal à 1. مزيان، نبداو بالأولى supérieur ou égal à 0. ندير واحد النوطة بيان عاوتاني بحال قبيلة. اش كتعني f de x supérieur ou égal à 0؟ يعني CF est au-dessus de delta، فوق، ماشي دلتا ولكن او اكس، حيت عندنا زيرو، دلتا غتكون في الاخرى، او اكس حيت زيرو. وشنو كتعني اف دو اكس سوبيريور او ايكال 1؟ كتعني سي اف اي او دسو. Monsieur supérieur ou inférieur? اين وحده فيهم؟ هذه اللي كتكتب فيها دابا. هذه انفيريور. لا انفيريور ماشي سوبيريور. دونك au-dessous en dessous تحت en dessous de la droite d'équation y égale à 1. Bien, il y a un cumulot. Donc, on note bien. Ça va l'exercice. Alors, نمشيو دابا لا كورب ونشوفوا هذه القضيه ديال f de x supérieur à 0، يعني السي اف ملي يكون فوق من او اكس. امتى السي اف يكون فوق من او اكس؟ نمسحوا شويه ديال هذا الشيء اللي هنايا باش ما يكونش عندك ثلاث الالوان داك الشيء. عيدوا هذا الشيء مزيان. شوفوا معايا عافاكم امتى كتكون لا دروات ديالنا لا كورب ديالنا السي اف كتكون فوق من او اكس. غنشوف كتكون في هاد لابارتي، هاد لابارتي كامل. أستاذ إلا كانت فوق من أو إكس يعني راه دخلت هذيك لابارتي من 0 1. دابا حنا غادي بشويه بشويه. هاد لابارتي كل كامل، هاد لابارتي كل انا مشيت مع الفيولي هو الاو اكس. هاد لابارتي شفتو، وهاد لابارتي حتى هي هادي حتى هي لا فونكسيون عندنا فوق سي اف، عندنا فوق من او اكس. شفتو مزيان. اذا سي اف فوق من او اكس، شنو انترفال في او اكس؟ من موان لانفيني حتى لموان زان تيير. الا فتنا موان زان تيير كيولي كيهبط، او شفتوه كيولي كيهبط. شوف هاد البلاصه هادي البلاصه لتحت، مسحها ديما ندير بهاد البلاصه هادي. الوغ من موان لانفيني حتى لموان زان تيير سي اف كاين الفوق، كاين الفوق سي اف. أستاذ وي تتم عندنا لا كورب ديكرواسونت. وشنو علاقه ديكروسونت بلو سين ديال لا فونكسيون؟ حيت إلا كانت ديكرواسونت خصها تولي موازا. خصها تولي والو شكرا. دلال ياك اه عرفتك، عامل التفكير ديالك عرفتك. ماشي مشكل. انت يا استاذه، انت يا استاذه دلال تبعي معايا. دابا مولان فين شتي واه
ولا فين كتشوف هي؟ انا داير ستيلو فوق بلاتي. ها مولين فين، ها موان زان تيير. من هنا حتى لهنا هاد لابارتي كامله سي اف فوق من او اكس، شتي؟ اذا ابارتيغ من موان زان تيير هاد البلايصه الصغيره هادي، هاد البلاصه الصغيره هادي، البلاصه الصغيره سي اف تحت من او اكس. حنا محتاجين يكون سي اف فوق من او اكس. اذا ملي غنجي للصفحه الاخرى نكتب شنو نكتب؟ نكتب سي اف او دسو دو او اكس في هاد الجهه من موان فين حتى موان زان تيير، وعاوتاني هاد الجهه هادي 0 1 سي اف فوق من او اكس. ولكن ابارتيغ دو 1 اش كيوقع للسي اف؟ كيهبط على او اكس. ما عندي ما ندير به، هذه نيجاتيف. لو قال لي انفيريور زيرو، لو قال لي انفيريور زيرو كنت غناخذ هذه البلاصه، هذه ما عندي ما ندير بها دابا. دونك غناخذ موان زان تيير، غناخذ موان لافيني موان زان تيير و 0 1. واش هذه واضحه ولا ما واضحاش؟ شكرا. بيان بيان. نمشيو سيدي، اش غنكتبو؟ قلنا غناخذو نكتبو نقولو سي اف اي او au-dessus de x sur moins l'infini moins un tiers داخله حيت قال لي او ايغال a sur 0 1 داخله حيت قال لي او ايغال. وعلاش الزيرو خرجتها؟ حيت ما كايناش الدومين. دونك غنقولوا اس هو لا ريونيون ديالهم، حيت قال لي ريزودغ ليكواسيون متراجعه. يونيون 0 1. نمشي للاخرى، نبدو اكس صغر من واحد. اجيو معايا دابا نشوفوا في الصغر من واحد اش كيوقع. دابا غنشوفوا الفيولي، ما نبقاوش نشوفوا او اكس، نشوفوا ايكغيك تاع فيولي ولا غنشوف. خصنا نديرو البروجيكسيون، ناخذ الفيولي باش نبقاو خدامين بالفيولي. خصنا ناخذ البروجيكسيون ديال هذا هنايا. شفتو؟ هذا ناخذوه سيدي، ناخذوه هو دو تير، موان دو تير. وهذا بيان سور في الفرد راه يكون شي معطيكم في الفرد ولا في الوطني، كيكون داكشي واضح زعما داكشي بيان ستركتوري، يكون لا كورب معطيك، لي زاليمون معطيين، فهمتي؟ يعني كيكون داكشي انت كيكون داكشي مرة اصلا كيصاوبوا في ورقه كتكون يعني في يتراسيو هذا لي كورب في واحد لابليكاسيون كتخرج بحال لابليكاسيون كنوريكم في البورطابل ديالي، كتكون يعني مربعه مقاده، فهمتي؟ كيكونوا الارقام واضحين، كلشي واضح. هذا ناخذوه حنايا، ناخذوه هو 3 sur 4. دونك ردوا معايا البال، هما بغاو في السؤال يكون قل من 1. قال لك تحت من يكون صغر من 1، يعني غتكون اون دوسو دو 1 دو y ايكال 1. يعني انا غناخذ ثاني لون اخر، ناخذ هذا الفيولي بارد، ها هو مزيان. هاد لابارتي بالضبط، هاد لابارتي اللي خاصهم شفتيها. وهاد لابارتي فين كاينه؟ كاينه من موان دو تيير حتى الزيرو، هاد البلاصه هادي. وعاود ثاني من 0 ل 3 كار لا فونكسيون ديالنا سي اف فوق من ايكغيك ايكال 1. ما بغيتوش، خصني هاد لابارتي خاصها قل من 1. يعني غناخدو من هاد الانترفال هذا كامل، غناخدو الانترفال كامل. مفهوم؟ نعاود. الوغ خدينا هذا، علاش خدينا هذا؟ حيت هذا قل من 1. وخدينا هاد لابارتي حتى هي حيت قل من 1. شفتها؟ دونك ما بين موان دو تيير هنايا، من هنا تال، شفتو؟ من هنا تال كاين لا كور ديالي من موان دو تيير حتى لزيرو.
موان دو تيغ كاين حيت قالك او ايكال زيرو ما كاينش اصلا، ما كاينش في الدومين. وغناخدو عاوتاني ناخدو هاد الجهه، لا كوف ديالي هو هذا، باش من انترفال من هنا حتى لهنا، شتي من 3 كار حتى لبلوس لانفين. عقلوا عليهم، موان دو تيغ زيرو 3 كار بلوس لانفين. نمشي من الصفحه الاخرى. الوغ شنو نكتب؟ CF est en dessous de la droite d'équation y égale à 1 sur. قلنا لا عقلنا شحال قلنا موان دو تيغ زيرو et sur شحال قلنا الشباب 3 كار ياك. Oui, monsieur A. Plus l'infini. Donc S c'est la réunion ديال plus l'infini. Bien. Très bien. دونك دابا غنجيو مع هذه الاسئله. شكون عنده شي سؤال؟ تفضل. زعما كلشي واضح، فهمتوا كلشي. أستاذ عفاك، أول سؤال كانت كتقطع فيه، تقدر تعاودو؟ déterminer l'équation de delta. ما كاين حتى مشكل، مسحوا نعاود دابا نيت. هو كلشي نعاود، ماشي مشكل. شكرا. مرحبا. ليكواسيون لقيناها في الاخر هي موان اكس بلس 1 ديال الضغوط، هذاك اللي بالازرق. كيفاش جبدناها؟ الوغ كيفاش جبدناها الشباب؟ خدينا دو بوين، هذا لو بوين هذا هو موان زان 2 ولو بوين الاخر هذا 0 1. هادوك جوجهم كاينين في دلتا، شفتوهم ياك؟ جوجهم كاينين في دلتا. إلا سمينا ليكواسيون ديالنا y est égal à alpha beta plus beta alpha x plus beta. alpha هو كوفيسيون ديريكتور. كنديرو لي زيماج الفوق سوستراكسيون دي زيماج، ولتحت كنديرو سوستراكسيون ديال لي زونتيسيدون. ها ليماج الاولى، ها ليماج الثانيه، جوج ناقص واحد. ها لونتيسيدون الاول، ها لونتيسيدون الثاني، موان زان موان زان. شفتو في كاتريام هادشي هي 1 sur موان زان هي موان أستاذ زان. موازا موان زيرو لا نعم moins 1, moins 0. موازا موان زيرو. هنا 0 0 هي موان زان. وي هي موان زان 0. دونك في الاخر شنو غنقولوا لقينا ان اكراك هي موان اكس بلس بيتا. اش غنمشيو نجبدو دو بيتا مرتوب عند الاصل. بيتا كنعوضو اي نقطه بغينا، نعوضو مثلا هاد البوان هذا بلاصه اكراك. باش نعوضو بلاصه اكراك غنعوضو بجوج، ها هي بدو موان. باش نعوضو بلاصه اكس غنعوضوها بموان زان بلس بيتا. دونك اش غيولي عندي؟ بيتا ايكال جوج ناقص واحد ياك. هذا غيولي زائد واحد ونصيفطوه هنايا، يولي ناقص واحد. صافي، ها الفا هي موان زان وبيتا هي واحد. سهله ماشي صعيبه، سهله. أستاذ واخا تعاود لي برونش انفيني. لي برونش انفيني ماشي يلا مشكل. كنت نقول لك السي. تبارك الله عليك السي. اخذي فيها لي ولا لا. ماشي مشكل، تبعوا معنا. الوغ هنايا الشباب كتفرقوا بين اسامبتوت وبين برونش بارابوليك. هذا اسامبتوت، هذا اسامبتوت، وهذا برونش بارابوليك. هذا برونش بارابوليك الديريكسيون ديالو هو
droite au x. صافي ديال لا برونش انفيني. بس هاد برونش بارابوليك غادا كتبعد واسامبتوت كتقرب للاكس. بين الفرق بيناتهم بالعين، بين الفرق بيناتهم. دونك عندي برونش بارابوليك وحده اللي عندي الفوزيناج ديالها بلس لانفيني، الديريكسيون ديالها هو او اكس. عندي هادي وهادي غنجمعوها في جمله واحده، اسامبتوت فيرتيكال. شنو كيدير فيرتيكال؟ ليكواسيون ديالو اكس ايكال 0. وهذا هو الاوبليك اللي جبت ليه دابا ليكواسيون ديالو. شتي جبت ليه ليكواسيون عاد دابا هادي. شي واضح زعما ماشي صعيب. زيد سؤال اخر. بالمناسبه راه باقي عندي جوج تمارين غنديرهم نهار الاثنين، ولا المهم السيمانه الجايه غندير جوج تمارين بحال هكا. بغيت نخدم معكم هذا اليوم باش تقدروا تخدموا دوك التمارين الجوج اللي كاين عندكم في لا سيري، تخدموهم. أستاذ تقدر عافاك تمشي لاباج الثانية. أستاذ عافاك قبل تقدر تعاود ليميت شوفي معايا حنايا اكس كيمشي لبلس لانفيني. شفتو اكس كيمشي لبلس لانفيني، فين كتمشي اف دو اكس؟ تبعوا لي الستيلو، بلس لانفيني. شوف اكس كتمشي بلس لانفيني، اف دو اكس هي كتمشي لمول لانفيني ماشي بلس لانفيني. اف دو اكس شتا مول لانفيني، هذا راه حنا مهودين لتحت الاستاذ، راه مول لانفيني. واش بانت لك ولا ما بانتش؟ أستاذ نصحبش نشوفو مع لاكس او اكس ماشي او اكس. شوف الجواب كنشوفو في او ايكغيك باش نكونوا واضحين. اف دو اكس فهمتك. اكس كتمشي لبلس لانفيني، ولكن اف دو اكس كتمشي لمول لانفيني. دونك هذا الجواب صحيح. هنا اكس كتمشي لمول لانفيني، العكس ديالها اكس كتمشي لمول لانفيني. اف دو اكس فين كتمشي؟ طالعه الفوق. فوق شنو هو؟ بلس لانفيني. شو زيرو على اليمين طالعه الفوق ولا هابطه لتحت؟ زيرو على اليمين. زيرو على اليمين طالعه الفوق ولا مهبطه لتحت؟ طالعة الفوق. دونك بلس لانفيني. وزيرو على اليسار مهبطه لتحت، دونك مول لانفيني. خصكم شويه التركيز غتجاوبوا. صافي. وي اللي قالت لي لاباج الثانيه ها هي. أستاذ ما فهمتش هذاك déterminer le nombre de solutions de l'équation f de x égale 0 f de x égale 1. شوفي لي شحال مره لا كورب تقاطع مع او اكس. جوج. لومب سوليسيون ايكال 2. شحال مره لا كورب تقاطع ليا مع ايكغيك ايكال 1 داك اللي بالفيولي. دو فوا تا هو. حتى هو 2.